ليه بتفهم إنجليزي لكن مش قادر تتكلم؟ أو بمعنى أصح ليه لما تشوف فيلم أو مسلسل أو تسمع أي حاجة English بتفهم بنسبة كبيرة لكن مش قادر تتكلم زيهم؟ المشكلة هنا إن أنت مش بتطبق، بمعنى إن في حاجة اسمها input زي الأفلام، المسلسلات، الأغاني أو أي حاجة بتسمعها، وزي الكتب، المجلات أو أي حاجة بتقرأها. كل الحاجات دي اسمها input، يعني الحاجات دي كلها بتدخل جوه دماغك لكن مش بتخرجها في صورة output. الoutput زي التحدث أو الكتاب. فأنت لما تقرأ كتير أو تسمع كتير لكن ما تتكلمش أو تكتب، أنت كده بيبقى صعب عليك إن أنت تتكلم أو تكتب. فأنت طول ما أنت بتسمع أو بتقرأ لازم على الأقل 5 دقايق تتكلم أو تكتب، لأن التحدث أو الكتابة مهارات زي مهارة الاستماع والقراءة. لو خدنا مثال السباحة، أنت لو قرأت كتب عن السباحة أو اتفرجت على فيديوهات عن السباحة عشان تتعلم السباحة وجيت جربت إن أنت تعوم مش هتعرف، لازم تطبيق عملي. طب إيه الحل؟ الحل إن أنت تسمع جمل كل يوم وتكرر الجمل في نفس الوقت، سواء بالتحدث أو الكتابة. لكن في نقطة صغيرة، إن أنت ممكن تغير كلمة من كلمات الجملة. مثلا لو سمعت جملة I like coffee ممكن تقول I like tea. ولو قرأت جملة she is reading ممكن تغيرها وتقول she is playing. هنا أنت بتعود نفسك إن أنت تتكلم وتكتب. طب إيه تاني ممكن نعمله؟ ممكن تسجل لنفسك وتسمع نفسك، وده بيفيدك في إن أنت تعرف الغلطات اللي أنت بتقولها أثناء التحدث وتلاحظ نبرة صوتك. طب إيه هي بقى الغلطات اللي إحنا بنعملها ولازم نتجنبها؟ أول حاجة حفظ كلمات منفردة، يعني ما تحفظش الكلمة لوحدها، يعني ما تجيبش مثلا قائمة كلمات وتحفظها كلها، لأ حاول تحفظ الكلمة مع مثال، الكلمة في جملة علشان تعرف تستخدمها بعد كده. تاني حاجة التركيز العميق على قواعد، مش لازم تفهم القواعد بعمق، يعني مش لازم تفهمها بالتفصيل، حاول تفهم القاعدة بطريقة مبسطة علشان لما تيجي تتكلم ما تفكرش في القاعدة وأنت بتتكلم، وبالتالي كلامك يطلع مش مضبوط أو ما تعرفش تتكلم أصلًا. بعد كده الخوف من الكلام قدّام الناس، كتير من الناس بتخاف تتكلم قدّام جمهور أو قدّام حد عشان ما ينتقدهوش أو يتريقوا عليه، لكن أنت ممكن تعمل حاجة بسيطة، إن أنت تتكلم قدّام المراية مع نفسك، سجل لنفسك وتشوف ردة فعلك وتشوف تعبيرات إيدك ووشك علشان تاخد ثقة في نفسك. تدرّب نفسك لوحدك أو مع حد من أصدقائك، وبعد كده تحاول تتكلم قدّام الناس، هيبقى عندك ثقة أكبر. سلام.